the bunch would soon get. سلام تغاتاتلتي سول ميديا ملا علم تنبرو أبهيوتكم عوت أصالوتو ملوصانة عنا دا تمنخو أبزوز اللهم وسلامكم يبزح أبزوز اللهم وسلامكم يبزح لايك هاي تحمو إيرتراونت نزل عالم تحافيرون تغبيرون كنبري خندكس كنتس إيرتراونت كبور منا تاينرس عندابولكو أملاخ نهزبنا نهاجرنا نبارخ أملاخ نهزبنا نهاجرنا نبارخ عندابولكو هلاتكم تغاتاتلتي سول ميديا تقبروا لي زلخم متبع حجزات بتعمي بلب اندامسكونكو أبتا قداميتي كومنتي أبا أخبر فولكيمي بزحات أبادنت نايسول ميديا تخونوا زلخم كأ دقيمنا دقاقيمنا بلب اندامسكنا نقولاتكم كمل سولكم كأ سلدت أجمني أبتا قداميتي كومنتي أبا أخبر فولكيمي أب لينك بمئتاو أبادنت نايسول ميديا نخد كونوا بخبر عدمكم لايك هاي تحمقوا إيرتراونت نزل آلم تحافيرون تغبيرون كنبريو كمزي أمتو وقتري ودصنعهم دسمعهم حاونا بينيام جرماي أبجرو إيطالي مالتي المجمر تاجيزي أفريقاوي المجمر تاجيزي أفريقاوي إيرتراوي المجمر تاجيزي أفريقاوي إيرتراوي سلازي نحنا مندينا إيرتراويان إيرتراويان حدنت سمرت اندحر داغيرنا خاف حزب عالم نبزه إيرتراويان قربتي تزامد سلام اندحر دارخيمنا أشحات كم بعل بينيام كفري خمس غولو بزقاتامي لعل ورقي لعل برور لعل الماس لعل بحري نا إيرترا هابتي قدم شلتا اندحر دا بوغوب اندحر دا تتقيمنالو خمتي أبعال نيجيريا غانا كومون أبعال برازيل تتصاوتو تكعشو أب إيرترا خا بقدم شلتا لعلي 5 بروفيشنال تقدم شلتا أب استفلالي هاجرات تركي سبين طليان كومون أب هولندا استفلالي هاجرات أب فرانس تقدم شلتا أب استفلالي غانتاتات كومون أب سعود عرب ماليزيا اندونيسيا أب بعد إيشيا تشيتهم قدم شلتا بروفيشنال إيرترا كم معلتنا معلت مسحب ناي عالم نداخونه تخيدالا إذا خا أبزوز اللهم وسلامكم يبزح أملاخ نهزبنا نهاجرنا نبارخ صبق زينا حيزة مسير له صبق زينا حيزة مسير له بزقاتامي حونا بينيام قرماي قداماي كاب ناي أفريقيا كم سري وزر لهم سك أملاخ نهزبنا نهاجرنا نبارخ متشم أبزخوركم موقيتكم علت 10 شعاتو ورح سلست تغلتشحن 24 أبزتري وزر لهم ناي أفريقيا قداماي بينيام قرماي كوينو يمرحلو قداماي بينيام قرماي كالا ايكا ناتنايل تسفاتين مالتي خالا ايكا ناتنايل تسفاتين سالساي موروكو رابع ايكا هينوك مولو برهان شارشاي كا امانئيل قبرز قابهير حونا خوينوم يمرحلو تريول لهم قداماي بينيام قرماي كالا اي ناتنايل سالساي بدرجة افريقيا مالتي سالساي كا موروكاوي رابعاي كا إيرترا حمشاي ساوث أفريقيا شارشاي أماني الجبرز جابيهر كوينوم يمرحلو سلازي بتعمي نقولهم تقدم تشلتا إيرتراويان أمل العالم زنبرو بزقات أمي فيفا إيرترا لكم كتصحفوا فيفا إيرترا بتعمي أزيد الزبل تقدم تشلتا أبغانا هكايدو تصنحو خا 13 ميدالية حيزوم لما عنتي نابتا متشوتي هاجرنا بسلام تبقيسو مالو بسلام كا اغزابيهر يأتووم ابتا متشوتا هاجرنان مس حزبنان بتعم ازيد الزبلي 13 ميدالية حيزوم ريد سي كامدس كاب غانا ناب إيرترا أمريحهم مالو صبوق عزو سلام مقدي يخونولكم اندابولكو نابت زغصل شبرغرق أساتي أخلابات أم نروي انتايو أقاتيو أنا حنت نقر تقرمن نقر الله بعال مستيات قروبيتنا معارخ اندي خنتون عقوم نتوم امز الدارابي زكرياس معارخ اندي خاتون عقوم بعال بينا قرز قرس دهان بسعن عقمو
السخاس أمبيبكا صحيفكا قلت تخليها فريمكا تخليها مالت بعد بينا جرز غير بعد قوتان نزا بوليتيكا بدفرت يمات يوم ما مالتش بدفرس لزاتو و معرخ نديها قلت نعقو زين عود قليل كاس نبحاول تتوصم نتقارو نبحاول بس كام كي أكلس قربتي اسك مستيات قربيتنا انتهي زبلهم دلو أنا بتعامي معرخندي يدسعوتلكم معرخندي يزنعقوكم كي قرمن أي ترفن مالتي اسك رايو ስርዓት ግደፍ እቲ ጉዳይ ናብ ነፍሶም ተጠምጢሙ ዶብ ሰጊሮም ንኤርትራውያን ይርብሹ ከም ዘለውን ጸቕጢ ፈጢሮም ንስደተኛታት ይህድዱ ከም ዘለውን ብሰነድ ተረጋጊጹ ኣሎ። በዚ ምኽንያት መስትያት ቤትና ንኹሎም ተቓለስቲ ነርወይ ዮሃና ትብሎም። በዚ ምኽንያት መስትያት ቤትና ንኹሎም ተቓለስቲ ነርወይ ዮሃና ትብሎም። ንስደተኛታት ይህድዱ ከም ዘለውን ብሰነድ ተረጋጊጹ ኣሎ። በዚ ምኽንያት መስትያት ቤትና ንኹሎም ተቓለስቲ ነርወይ ዮሃና ትብሎም። رايوم مساكين بجكا أمن مدرباي قال ولا حد خجنازو يقولوا خصحفوا يقولوا خنبوبوا يقولوا باكا كم سريوم زلهم يزلوا ينطروا باكا بعد مستيات قربيتنا خا أبدحر خاميرا أبدحر كمبيوتر كوينهم كم زجيرهم يراسنو بعد جون جلعري همهم يهم بعد سلطنة مخص تتكي مملو معارك عندهم قلت نعقوم بحق هم ديتي تعاويتنا ولا قلت ولو زلخاس كوم ديتي بحق تي ناينوروي وساني اندحر دايلنا دحرنا خرينا مو نطب بنطبي بچبطينا نزاره مالتي بچبطي بنطب بنطبي ادعيلنا تغدايتي ماني تعاويت ماني حافيرو ماني خارو سودانينو كله تي صحف بدوكومنت مالتي بدوكومنتي نا خنزاره حجر ايوه مينطرو له مساكين رايوه فوفو بلو فيسبوك شير كله وعلم بس دوما أبشودن وتزول لحد جنا خوينو بزعبا ناينروي تمالا أقريب نيره وزس دحاني من كشكش دحر سان عقمي من كشكش بقى ولا حدا طرعرعي نش انت يالو من كشكش لزغونس طرعرع نروي بقى خابلانس مدب وتقولهم أبشودن لومي وتزول لخافجنا دمان أبنت وفيك المقرب دقائق أبزرقحو ممحدار كتما استقلو زلا أبنت مال مدب وتقولهم أبشودن وتزول لحد جنا خوينو بزعبا ناينروي تمالا أقريب نيره نروي وشنا تزلا أبنت مال مدب وتقولهم كان هسك خيد تسفى نقبرو في هو مالواش زرزر حبل لونا يخوني عبد الغصل كان دايما حالتاته قال نقر نسمع نهون كاب شودن كاب ويل كاب شودن ናይ መጀመርታን ዝዓበ ዜና ንኻትብሎ ትኽእል ምክንያቱ ስተኮሎም ማለት ናቕፋ ማለት እዩ ወይ ድማ ሳሕል ማለት እዩ ብናቶም ኣተሓሳስባ ናይ ገዛ ርሶም ፓርክ ናይ ገዛ ርሶም ኣዳራሽ ናይ ገዛ ርሶም ሽንቲ ቤት ይኹን ናይ ገዛ ርሶም ሃገረ ኖርዌይ انتايم زبليل كايم انتاي خبر هبا قبل خلو تايم زبليل كايم ورا بحنا دي خالي كايم صحو ايوه تايم زبليل ايوه انتي طعم زيارات سمع له فين هذا حق دس بالملوء كاي قربت بارلمان اتيو معناتها انا عبعوتي زخدوا اجاز خطه حاجه تريو لهم ناب بارلمان ناب ناي نروي صحف يتيم نيروم التصحف كا بعلوم كسيسوم بعلوم باكا سنيعم سنانيعم منجست نروي هيبمو لو معنتخا تاكيبهم وعيلهم
حجي انتاي زبللو باكا ورقه صحيفكا بمئتاو طرح خم حدا عوت غيري زقصرو زلو زي حجي قدمي حموشه معلت استزاربو زرباي قدمي حموشه معلتي ورقه سلازوتو طرح ورقه مانم سب كنتو خيلي امدا بوليس كيدكا ورقه كتبهم تخليخا بحدا بارلاما خيدكا ورقه كتب تخليخا ام منغست خيدكا ورقه كتب تخليخا زعقتك كاين ግን ውጽኢቱስ እንታይ ኣብ መጨረሻ እንታይ ዝረአ ውጽኢት ስለ ዝኸሰስካ ስለ ዝጠራዕኻ ስለ ዝእወኻ ስለ ጠንቀላዕልዓ ስለ ዝበልካ ርኢና ኢና ጆኖሳይድ ፈፂማ ኤርትራ እንዳበልኩም ፈቆዶ ኢምባስታት ፈቆዶ ፓርላማታት ፈቆዶ ፅርግያ መገዲ ምዕፃው ገለ ርኢና ኢና ኣብ መጨረሻ እንታይ ማይ ሓቂንኩም ተሪብኩም ኤርትራ ጆኖሳይድ ኣይፈፀመት ደቂ ኣንስትዮ ተጋሩ ከዓ بتجارو ميليتاري زغوريم تعميصن بمبال بعل ودرايا مسكرنتهم كهو ترايم سلازي ناي قديم كازوخا زيكونس انتاي دايو امطرشا توصيتو 9 دقيقه تصوتا مستفصمه ايو وصيت شعو تزلل شعو تنطر مالتي نسخاتكم ግን ቅድሚ ጾወታ ማለት ቅድሚ ጾወታ ሲዕርና ኢልኩም ነት እምነ ዝዳራበ በዓል ሓኽሉ ደሞ ማለት ብጣዕሚ ኻ ተደንግጽ بتعمي خاتدنقص نزياتهم سميعكم كم حدا زين عوت اي بعل فنان عفناكا باكا بعل فنان كا سبت قصيركمس باكا كم حدا عوت غيركا ورقه سلا صحيفهم سلا ذهبوا اوكي نخيد ويغو هذا سمع له فين هذا حق دس بالملوء كاي غورب بارلاما اتيو معناتها انا بعوتي زخدوا اجاز خفزلو ناتو هاي عصبي دينا نبلو عصبنا يقول زغفل دلو ازي وصيتو حرس كريمنا حرس حغيرا جغا زنريو زلنا وصي ترايلو انتاي حرس حاريغا خريم كان تاي وصيت خيفلتكا قدمي حموش معالتي غا تزاريبكا مالتي اي تفنان قدم حموش معالتي ورقه سلا زملكوتكم ويكا ورقه سلا ذهبكم كم حدا عبو وصيت قال غيركا تقصروا لها ما وصيت تنغيرو دي لما انتم كوي تنغيرو ساعات علت كله خقربلكم ام مطرشا ግን سمعوا مسكه بتعاميكم تدنقص نزيوم سميعكم تهادلو نزيوم سميعكم اسكم يستايتو تحزو نزيوم سميعكم اسكم يستايتو تحزو نبرتكمن غزاكمن غزا مخانكو خيندي خيلوكم سويلكا تناي غودنا غزا بسويلكم اب صرغيا تدقسو نسون كيسونو اسكم يسا غيركم ولا تصرغيا بدحر حجي اب صرغيا خدقسدي اي خدقسني لكم اسكم يسا خيتو غبرمو اب برخا محدار كيتجمرو ابر دحاني زناي اوروبا كو برخا نبري يبلو ولا زبي يبلو ولا حدا انتا كيترفوكم قد دبي صغيتكم كيتموتو اسكم يساون كيتغبرو نبعد زياتهم اميركم بعد زياتهم بهاوريم فوس عشاي بعد زياتهم لك حمزنا يقول عقدم كما نقبر نيرنا ابزي طفطاف نقبر طع نقبر بز طفي الله بز نخيل كوم يوم وا رايو انكو عبد الحمد صاحب انكو حقوسنا يلوم كاصحفوا له مساكين حرس كريمنا حرس حغيرا جغا زنريو زلنا وصي ترايلو اسكو في بو خجمر وقعو نسس لزغنا بزناينر وي مجمرتاتي بعد مستيات بيتنا قالوا تزرقي حلي هو نوي حنصب بيت صنحنا نديزي حق حي وعجب مستيات بيتنا وانت زرقي حلو بلوكم الله باكا ولا حدا تتقابل كاسويلكا ايتصاريني غاسويلكا مغمسع مبلع محتات زبها النجر يلن من باب زبها يلن باكا إلومو إلاتا إلوو يخون باكا همي كالو ولا حدا يلن شفت ان حردايلكا باكا مستيات يلو نشنش يلو قال باكا كل إلو ما رايو نشنش انتاي لبز رايو نروي وشنا تزلا ابنت مال مدب كتو تقولهم اب فودن لومي وصي زلو خافينا دمان ابنت وفيك القرب دقائق اب زرغحو ممحدار كتما استوكولم نفستيفال هجرة باكا ابصغ انت يبلوكم الله وفيز بولي إلو ما إلاتاي معناته كوميته خبز وصلو حيال جيريو مصنعت خبز قبر حيال جيري نوح جيريو سلازي دما شعبيه خاصو يريو كتب الكايت خلني معناتسي ገንዘብ كدرب لوبيست كدرب زخونه ነገር ሲ كغبر يخيل يو سوق يخيل አይክል ነጥመታት ኮይኑ ግን ደስ ብለካ ሙሉኦም ቶም
وفرز جبروا زملكتهم أكلات توم سلفتات مسموعهم أبزي أوروبا كلهم سماعوا الساعتي ناولكم كومبيتيشن سلزلوهم راي انتي بلوكم الله تن كلن بارتتا دمص زهابا تساماميين بلوكم الله تساماميين زن كلن بارتتات اب نوروي زلوا بحنسب بحنت قال تساماميين دمصن هيبن بلوكم الله تريو لهم ز حساوي از مداناغري معارخ انده ينعقبكم نتوم ناتوم اودينس نتوم سماعتي بقى بعد زياتهم كتصاتلكم بعد زياتهم كلا غصلكم بعد زياتهم بقى مغحف كغبرلكم بعد زياتهم كغفحكم بعد زياتهم كتصاتلكم ناي موت ناي عسرت موت بقى بارلاما كلهم تساماميعهم بلوكم الله هي صحفا مص ጭብጣ ምጽ كلهم سماعوا الساعتي هي ناولكم كومبيتيشن سلازلوهم ناولكم وددر سلازلوهم بوليتيكا خاص لزخونه هو زبزح اوان كلهم بحبار يسامعون هو ابز ጉዳይ ግን كلهم يتسمعون أتمتين على تات مسموعهم أبزي أوروبا كلهم سماعوا الساعتي هو ناولكم كومبيتيشن سلازلوهم ناولكم وددر سلازلوهم بوليتيكا خاص لزخونه هو زبزح اوان كلهم بحبار يسامعون شنو ابز ጉዳይ ግን كلهم يتسمعون كيد غرمكا هو سقمت خوسد يوم زبلو بقى سقمت خوسد يوم نتي بارلماسي بقى تمنغستخا ابايتا خوعلو سقمت واي مسكينه حدا رايو مولر نحمود قال زبحال بطعم دزبل زينا ابزلنا هاجر كنسرحلو لنا قليلو باكا قد محموشه معالتي دزارب دول حج مملكتشا ويكا ورقت هيبو مخونو باكا قدمي تدمص مهابي لو معانتي تي فوت ويكا تدمص استوهابه لو معانتي وا اتا خمي زبولو خاسبي خاودي مولعولا وي جود اسكخيد دحني وخيد وي نتي بارلماسي بقى تمنغستخا ابايتا خوعلو سقمت خوسه حجري خابزي بتعمي يسرح زدلي جبسي بتعمي يسرح زدلي كم حسب كتلو قلقا دمر وهلل وصيت نايزي نخدص احنا قالسي نايز كل استخفلو واغا يخمت زبلكايو كاب غدنا إنا ناب بارلمان أتينا مالتي أجي أنت إذا إيكا كل تريور لهم كاب زاناي غودنا كاب ناي قدام حدر أب بارلمان أتينا ولكم الله بارلمان كوي أتون باكا ورقة يبو مالتي ورقة نورمالي كاب ناي قدام حدر كاب إمن مدرباي ورقة صحيفهم صحافلنا بمبال بعد زي حجي أينبوبونيهم بخبدو أقرم يمسرمو ولا حدا زي تصحفهم زنبوبو باكا تقدد تحسو إذا حاتت يلن حاتاتن زبها النجار يلن باكا تمال خمزيل كارير كازبها النجار يلن كم ناي غودنا باكا ناي بارلمان أتينا ولكم الله أتا معارخ ندي خاتن عقب معارخ ندي خات صوتولو وا أبزي سوري فقصلي حساب نتب يخريكم سلامنتاي بعد زياتهم موال التي من اسك تصاتو سلازي بلو يغريتا أبزي فريون دحردا هدليكم زي دمص استوهابولو على تعسر تشعت نبلوكم الله على تعسر شعت ورح سلسته كلتشن عسران 4 ساعات 15 0.4 كاليت كي ترفيز نقركا دقيق سكند كي ترفيز نقركا ساعة سلسته دحر قطري يتي وساني توهاي وعلت 10 تشعت أبزن هلكم أتيهم كتري واتغوليهم أتاب زغنا voting overview for case بلالكم sorting زبل أبز واتيلو
لما عنتي تيناي دمتي حدا بحدا خريقكم حدا بحدا أبز تريول لهم التدمتي توهبولو كندي بارتتات دمتي تهيبن كندي كا التدمتي بزحنا يتدمتي اجنست كندي كا دنتي نجارات دقيفونو حدا بحدا حموشين قريبا كابتن حموشه أينين كا خريانين عمالتي نادتكم إذا قداميتنا منت علت 19 ورح 3 ساعات 15 دحر قطر مغاني 4 بلوكم عليه تحنت قا 19 ورح 4 ساعات 3 دحر قطري 10 زبلوكم عليه أبزون كومو تاسال سيتي رابعيت اندابله يخيل تا مبل حموشيتي مطرشا فوت غيروم زعصولو على 19 ورح 3 55 بلوكم الله ازو كوي سلامنتاهم تتالوم دلهم نزمن سياس سلامنتاهم نتوم تقارب على فلتو نتوم وحدان واقع مخفالكم زدليو هيا بقصالنت كبوتها خيت الخا كابتي علامه خيت الخا كمتكلك خيت الخا كل غزي صعر خم زدلي يزرينا ما تسعيركاس ادهو بتركب مخان كابز عالم زي وي دما تغعزخاس ابزدليو خم زبصح حجي اب اوروبا حنت يالو فنان صبو اب حنت هاجر يا تدل خمزي اب حنت هاجر اندحر خمزي اتجميرا كم تمكرهم زوسدو معناتهم منبابرهم بحسابيو بحبرتهم كل ነገር حجي ግን حنت هاجر ምክንያት መስትያት ቤትና ንኹሎም ተቃለስቲ ነርወይ ዮሃና ትብሎም ከምኡ ክትወስድ ኣለዋ ስጉምቲ ገርመካ ኣጋጣሚ ካናዳ ኣብቲ ፓርላማ ምስ ተኣባል ናይ ፓርላማ ክንረኸብ ከለና ወላ ኣብቲ ግሎባል ኣፌርስ ነዚ ዓይና ንጠቅስ ነርና ማለት በቃ እዚ حجي أب كندا بارلاما يبلالو دا أمبر نورمال كمزي ناي هيمانيتاريان زبهالو لو كمزي سويلوم ألو كمزي طورتينيا خوينومس ايا صموا غل ستريس لزلو خمو فوسها تفتفيلوم بسمعوم سبات አሉ فوسها تفتفيلوم زياتهم سي اي بارلاما از متيس كرك فوسها تفتف باكا فوسي ጭንቀት ستريس باكا አሎ እዘዘካ ክንብል ኮለና ዋላ እንድሕርዳ ብዙሕ ደዛርበካ ስለዚ የለ ኣብዚ ቀዳማይ ዓለም ብዙሕ ዘዛርበካ ስለዚ የለ ዋላ ኣብ ጎቦ ኸይድካ ይእዘዘካ ኣብ ጎቦ ኸይድካ ኡይበል ኣብ ጎቦ ኸይድካ ሰብ ዘይብሉ ኸይድካ ኡይበል هاتفتف بل قال مالتي حجي نورمال كيدو تصعدو قال مالتي اوفيس አሎ اب كومو كوف زبلو له حجي انتايو مدهانيتي زوزوم سبات አሉ زوزوم سبات باكا سخا صموا ስለዘለካ كمزيوم عين السبات مزاناقعي باكا اسك سويكم سمعوهم تباهيلوم سمعيوم دنبر بارلاما خيدي ايز سبسكرايب مالتي بارلاما خيدو كزارب بتعمق حدا جيزيس قربتي عقمها مفلاطون صبغي انا تعقمي فلتاي حجنا من تعقمي فلتاي نو مالت حدا جيزي سويلكا طرعرع ويكا تيم تريمري مبال صبغا يكونن نورمال تعقمي فلتاي انا امنت زا كاتشابيتن بيسان غير الكتريك غلخ تخول خون مالت ግን كلس بوبوتو لونو حجي خاصه سويلكا تيم تريمري ما يتبل تيم تريمري ما يتبل وا تحتبل تتحز زبلس العلك بلي بالاغزابير تتحز زبلس العلك بلي يزبل با انت يا مصوص وا صاحب سبلكا خبي يخبط صاحب صباح نغو وا قالكو زا قلدام خوينا سوقيلا نعاكم تسعبكم زلاكو خمس عينت نغرات مسمصانا ጭብጥ مسمصانا سرئسا حاسس كتبل مجمرتكو تامنكو ناباهم يقدر بيخجمر ጨጉሮ ካይ ትቆረጾ حدرها روحي تقرص سلامنتاي ولا تم زدرب صباحنغو اها سخاس تاللنا نيركاها إيلوم اتمن ناباها مدرباي سلد جمرو تጨጉرها خمز اسفاس لاي رينا يالنا خمز اسفاس لاي قربتي ون ولا امن دربي خالون كالا خلي
سؤالك تقدم سؤالك تحسو أمناي شودن فستيفال زي تعاصو فستيفال تعاصيلكا نتي لكيم كا كمان نتي مخانكو همي وداق سلازلعل نشنشون كاباخاي حاشني نشنشكا فستيفال تعاصي نايشو ناي نروي نايشودن تعاصي زين عوض كاف شرارو كو زين عوض اندابلكم كو شرير ما تصيحهم نتغارو شرارو زين عوض اندابلكم في شرا جنبار تسير اي سجوكم نديغه حاسوتكو صيانكو حاسوتكو سرح سيطانكو حاسوتكو حاتيات كل جيزي انا زفرح كي حسي زفرح امبر كي غاغي فرحني جيغا نورمال يقريتا سول ميديا تغاغي زيا خمزيا مسيلات نيلكا تقرميها بليز زياتهم يتصاوتوا لكم يمدلو انستم حقيفهم دقم اندامهارو صبوحن داي صبوحن اندابولعو نعاقاتكم حاسوت اندامغبو بعال مستيات غربيتنا سبك يمسلهم كم ام زحسو يلن ግን እንታይ ሙዕቡላት ሓሶውቲ እዮም ሙዕቡላት ሓሶውቲ በቃ ቃላት ጽቡቅ ገሮም ይቁኑን እዮም አነ ቃላት አይቁንኔ ስለምንታይ እዚያቶም እንታይ እዩ ትናይ ከተማን እትናይ ገጠርን ቋንቋ ጽቡቅ ገሮም ስለዝፈትልዎ ጽቡቅ ገሮም ስለዝቁንንዎ ክኡሙንኹም ይኽእሉ እዮም ግን ወላ ሓደ መግቢ ክኾነኩም አይክኒ ኣብ ቅድሚ ሓቂ ኩሉ ሓሶት ቃላት ይቁኑን እዮም ቃላት ዝዛረቡ እዮም በቃ ጽቡቅ ገሮም ወሓለ ድሓር ግን ዜሮ ንምንታይ ኣካል ሕጊ ናይ ዘን ሃገራት ዘይከውን ማንያቱ ናይ ፑቲን ይኹን ናይ አልሸባብ ዲ ናይ አልቃዒዳ ናይ ሐማስ ናይ ህዝቡላህ እጉዲ ኣካል ሕጊ ናይ ዘን ሃገራት እዩ ዝኾነ መሓውር ዝኾነ ፌስታ ገለ ኣይግበርኒ ንምንታይ ነዚ ኣብ ኩሎም ሰማምዑሉ ሳሕቲ ናይ ውልቆም ኮምፒቲሽን ስለ ዘለዎም ናይ ውልቆም ውድድር ስለ ዘለዎም ፖለቲካ ካ ስለ ዝኾነ ዝበዝሕ እዋን ኩሎም ብሓባር ይሰማምዑን እዮም ኦኬ ነኸይድ ኦኬ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ግን ኩሎም እዮም ተሰማምዑ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኩሎም ተሰማምዑ ሓዝ ወደ ሓዝ ንጨባበጥ እትውዕሎ ከምዚ ወዒሉ Inställning från kommunal- och förvaltningskommittén om representantförslag om bekämpelse av transnationell undertryckelse av eritreere i Norge. Till den saken satt fram i alt 6 forslag. Det är forslag nummer 1 från Ellen Wiborg på vägnar av Høyre og FrP. Forslag nummer 2 og 3 från Ellen Wiborg på vägnar av FrP. Forslag nummer 4 og 5 från Birgit Oline Kjærstad på vägnar av SV og Rødt. Og forslag nummer 6 från Tobias Drevland Lund på vägnar av Rødt. Voteringen er avsluttet for innstillingen stemte 77, motstemte 20. Dermed er innstillingen vedtatt. اوكي ثانك يو دعال مستيات غوربيتنا خصاتلكم ايكونن انا دحاني تحقق نغركم كمزي اب سئل ستري ودلكم كلاتكم ناب سئل خطموت بزغاطامي يمحصنكم سلامنتاي ولا مستيات غوربيتنا زين عوتي لقريبو لنا اوكي قطر حاده خمز تري وازلكم ابتي ناي دمص زنبره فوت ተንስተፋላለየ ፓርቲታት አድሚፀን ብ86 ነጥቢ ኤጌንስት አንጻር አድሚጾም 11 ከዓ ደጊፎሞ ማለት እዩ ስለዚ ብ86 ነጥቢ ተጀፊዕኻ ማለት እዩ ብርጌድ አድግን ሐመዱ ብ86 ነጥቢ ተጀፊዕኻ 86 ነጥቢ ቮት ድምጽ ዝሃቡ ኤጌንስት አንጻርቲ ዘቅረብኩሞ ተኾኒንኩም ማለት እዩ بالواقع ተባሂልኩም ማለት እዩ ያጥላዕ ያ ባራ ያ ዞል ተባሂልካ ማለት እዩ ርዳእካ ደሎ ብርጌድ ዝዓበዱ ጠሙቶ 86 ትሪየለኻ ቁፅሪ 1 አስቡር ትሪየ ደለኻ ኦኬ ንኺድ ቁፅሪ 2 ከዓ ንኺድ صبو ጌርና እንዲና ክንጫባበት ስለምንታይ ቲናትኩም ሓሶት ተመኒናይ ኦኬ ቁጥር 5 ያ ይቅሬታ እዚኣ ቁጥር 3 እዚኣ ቁጥር 2 ኻራይ ቁጥር 2 ከዓ ካብቶም
86 ون 86 اجينست مالتي اجينست اطلع يا برا يا زول تباهل كان لها مالتي اصبر تجفي خاون 13 طرحه نتي ጉዳይ ደጊፈማ 86 ከአብዝ ኻነት በኻ ተጀፊዕኻ ያዞል አርፋዒደክ ተባሂልካ አጥላዕ ተባሂልካ ማለት እዩ ትሪኦ ደለኻ አበይ ሕጅቲ ሉቕማጽ በየነገረ ዝግሄር ተሰማሚዕን ትብለን ዘለኻስ አበይ የንዓኻ ተሰማሚዕን ደጊፈነኻ ቁጥሪ 2 ትሪኦ ኣለኻ ኦኬ እታ ሊንክ ክሰደልኩም ኸሊ ማንም ሰብ ይስደደለ ይበለኒ እታ ሊንክ ክሰደልኩም ጭብጥያ ሎሚ ቁርፂ ያ ሎሚ የብልካን ምህደሚያ ዜና ዓወት እንዳበልካ ሰብ ከተዳናገር በዓል መስትያት ጎረቤትና ኢናፊስ ኢናፍ ሓሶውቲ ነርወይ ውን ጽቡቅ ጌራ ጀፊዓትኩም ቦታ ዝበሃል የብልኩምን ግብረ ሽበራ ኦኬ ቁጥር 3 ወራይዎ ቁጥር 3 ከዓ 80 በ19 አይራኸብኒ ወንቱ ቁጥሩና አይራኸብኒ ፍጹም ሰማይን ምድርን ከማን ቀርብ ሰማይን ምድርን ከማን ቀርብ 80 ب19 ነጥቢ 80 ب19 ነጥቢ ሰማይን ምድርን ቀርብ አብዛ ቁጥር 3 ካ ክንደ ያለኹም 3 ب0 ምን ኤርትራውነት 3 ተጋሩ ከዓ 0 ክሳብ ዛብዚ አንተ ያለና 3 ኤርትራውያን ጎል አስጢሞሙሎም አለው አግፊሕሞም አለው ጽቡቅ የረም ሂቦሞም አለው ንኺድ ጋንታ ወልዋሎ 0 ሬድሲ ካመል 3 ይመርሑ 3 ጎል ኢትዮም አለው ንኺድ ዓዝ ወደ ሓዝሓዝ አበይት ዜና ዓወደሎ ታለቁማጽ መዳናገሪ ላድሮ ዕምባባ ደቂ የረይ ሙሉእ ወስከ ዚዝ ጽቡቕ ይደሎ ኣብዚኣ ማዕረ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ ሕጂ ሪኦሞ ሰማይን ምድርን ክንብል ኮለና ኣይራኸብኒ ንኣብነት 80 ዶላር ሒዝካ ሾፒንግ ክትገብር ትኽእል ኢኻ 10 ሒዝካ ግን ሾፒንግ ክትገብር ኣይትኽእልኒ ካብታ ናይ ኣውቶቡስ እያ ትውዳእ ስለዚ ዛስዋይና ሰማይን ምድርን ከማን ኣይራኸብኒ ኣብዛ ጉዳይ ቁጥር 4 ጥራሕ ቁጥር 4 ራእይዎ ኣብዛ ቁጥር 4 እንድሕር ዳሪኹማ እውን 4158 እዩ ዳርጋ ባና ማዕረ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ኣብዚኣ እታ ዳግመ ግምት ተገይሩላ ከማን ክትረአያ እዛ ጉዳይ እዚኣ ከማን ቁጥር 4 ከማን ክትረአያ ንኺድ ኣብታ ቁጥር 5 ማለት እዩ ኣብታ ቁጥር 5 ክንኽድ ናሃለትኩም ኣብዛ ጽባሕ ክንዛረበላ ኢና ጽቡቕ ጌርና ጽባሕ ጽቡቕ ጌርና ክንዛረበላ ኢና ኣብዚኣ ሶሪ ኣብዚኣ ሬታ ታ ቁጽሪ ኣቢልያ ጸኒሐ ቁርብተይ ኣቢላትን ጸኒሐ ኣላ ሓንሳብ ይሕዋት ትሪእዎ ኣለኹም ኣብዚ ከዓ 58 ከዓ ኣርጃዕ ያዞል ኣርፋዒደክ ተባሂሎም ማለት እዩ ኣርፋዒደክ ኣጥላዕ ተባሂሎም ማለት እዩ 4-0 ሬድሲ ካመል ስትመርሕ 4-0 ማለት እዩ 4-0 ሬድሲ ካመል ስትመርሕ ኣብዛ ኦኬ ኣብዛ ሓሙሸይቲ ኣባይ ኣደላ ሕጂ እዛ ሓሙሸይቲ ከዓ ዳግመ ግምት ክግበረሉ እዩ ኣብዚ 77 ሓንቲ ጽብቕቲ ዝሃባ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ሪኢኹሞ ነርኩም እዚ ሲራክ ክፍለ ሓውና ኣብ መጽሓፍ ድጽሓፋ ጽሕፍቲ ነራ እታ ሕብረተሰብ ካበይ ናበይ ትብል ማለት እዩ ሓውና ሲራክ ክፍለ ድጽሓፋ ብገጻት ፌስቡክ ናቱ ኣብ ኖርዌይ ዝቕመጥ ሲራክ ክፍለ ትፈልጦ ኢኹም ኣብ ሶል ሜድያ ቅድሚ ሕጂ ዓዲምና ኣዘራሪብና ነርና ጽባሕ እውን ብቴሌፎን ኣብ ሶል ሜድያ እንድሕር ዳ ረኺበዮ ከምኡ እውን ኣብ ኖርዌይ ትቕመጡ እውን ኣብ ሶል ሜድያ ተዓዲምኩም ኣለኹም ጽባሕ ክንዘራረበሉ ኢና ዓወት ስለ ዝኾነ ግብጃ ብልዓወስተሎ ባቃ ኩላትክን ከዓ ዙርያኽን ጌርክን መጽኣ ኩላትኩም ይሕዋት ከዓ ባድላኹም ጌርኩም ብልዓወስተይ ባቃ ተሸባሸብቲ ኣንጎድ ይደሎ ስለምንታይ ኩላ ብርጌድ ዝዓበዱ ከምዛ ማይ ዝሃረማ ኣድጊ ጀዚባ ያደላ ጀዚባ ኩላ ከምዛ ማይ ዝሃረማ ኣድጊ ጀዚባ ያደላ
ፓርላማ ኖርዌይ ብዛዕባ ልዕላውነት ሃገር ኤርትራ አቶ ሲራክ ክፍለ ዝፀሓፎ እዩ ቅርብ ይብኩምን ኣብቲ ስክሪን ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ቁርብተይቲ ናተይ ድምፂ ኣብ ምንባብ ንፉዕ ኣይኮንኩን ግን ብዝተኸኣለኒ መጠን ከንብብ እሞ ክትርድኡ ንፈትኑ ፓርላማ ኖርዌይ ብዛዕባ ልዕላውነት ሃገረ ኤርትራን ኣብ ኖርዌይ ዝነብሩ ኤርትራውያን ዝምልከት 5 እማመታት ድምፂ ሂቡ ሪቕሞ ሕጂ እዚ በቃ ኩሉ ግዜ ብጭብጥ ክንዛረብ ክንክእል ኣለና ሲራክ ክፍለኻ ዕድመን ጥዕናን ይሃቦ ብጭብጥ እዛረብ ኣሎ ብጭብጥ ስቁኢልካ ከምዚ ፎሰ ዓሻ ስቁኢልካ እዚ ኮሚታት ደይኮነ እዚ ሪኢኹም ኣለኹም እዚ ልቕማፅ መዳናገሪ በየነ ረኣይዎ በቃ ሓዳሮም ዝወፅሉ ስተኮሎም ዘመሓድሮ ፓርክ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ግን ኩሎም እዮም ተሰማምዑ ሪኢኹሞ ዝበዝሕ እዋን ኩሎም ብሓባር ይሰማምዑን እዮም ኩሎም ዝሰማምዑሉ ሳሕቲ እዩ ናይ ውልቆም ኮምፒቲሽን ስለ ዘለዎም ናይ ውልቆም ውድድር ስለ ዘለዎም ፖለቲካ ከዓ ስለ ዝኾነ ዝበዝሕ እዋን ኩሎም ብሓባር ይሰማምዑን እዮም ኣብዚ ጉዳይ እዚ ግን ኩሎም እዮም ተሰማምዑ ገርመካ ስጉምቲ ክውሰድ እዮም ዝብሉ በቃ ስጉምቲ ክውሰድ ሪኦሞ ዶ ዝመዳናገሪ ሪኦሞ ዶ ዝመዳናገሪ ከምዚ ኣየደሊ ደይ ከምዚ ኣየደሊ ከምዚ ይብላ ነረን በዓል ኣዴታትና ፅባሕ ባድላኻ ጌርካ ሰዓት 6 ብኣቋፃፅራ በርሊን ታይም ከምኡ ከዓ ዙርያኽን ጌርክን ከሽከሽ ቡና ገለገለ እናገበርካ ብላዕ ውስተይ ዘሎ ብኩሉ ይሰለጦምን ኣነ ባቃ ጭድድ ፍንጭ ሒለ ዘለኹ ተሓጒሰ ዘለኹ ባቃ ከማይ ከዓ ተሓጒስኩም ክትኮኑ ተስፋ ገብር ናብታ ናይ ሲኮ ክንከይድ ማለት ፓርላማ ኖርዌይ ብዛዕባ ልዕላውነት ሃገር ኤርትራን ኣብ ኖርዌይ ዝነብሩ ኤርትራውያን ዝምልከት 5 እማመታት ድምፂ ሂቡ 5 እማመታት ድምፂ ሂቡ እቲ ንድምፂ ዝቐረበ ገሊኡ መባእታዊ መሰል ሰባት ዝግህዝ ከም ሓንሳብ ኣብዚኣ ኦኬ ምስጓዕ ደገፍቲ መንግስቲ ኤርትራ ዝብልዎ ከምኡ ልዕላውነት ኤርትራ ዝግህዝ ገንዘብ ንኤርትራ ምልኣኽ ዝኽልክል ዘጠቃለሊ 4 እማመታት ብዓቢ ድምፂ ውዱቕ ኮይኑ ኣሎ እንታይ ኢልና 4 ፅቡቅ ጌርና ኣግፊሕናዮም ኣለና ጋንታ ሬድሲ ካምልስ ኤርትራውያን ሲራክ ሓውና እውን ከምዛ ክብለኩም ዝፀናሕኹ ኣነ ቁርብተይ ተርጊምካ ትራንስሌት ጌርካ ዋላ ይኹን ዳ እምበር ግን እንታይ ይብለኩም ኣሎ 4 እማመታት ውዱቕ ኮይኑ ብዓቢ ድምፂ ውዱቕ ኮይኑ ኣሎ ብዓቢ ድምፂ ዛስዋየ ሕጂ ሰማይን ምድርን ይቐርብ ዝበልኩኹም ብ4 ድምፂ ውዱቕ ኮይኑ እተን 4 ማለት ዘቕረብዎን ውዱቃት ኮይነን ኣገናዕ እንታይ ኢልኩም ኣሎ ሲራክ ክፍለ ኣገናዕ ኖርዌይ ኢልኩም ኣብቲ ፅሑፍ ናቱ ኣብ ገጻት ፌስቡክ ኮይድኩም ክትረኽብዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣገናዕ ኖርዌይ እዚ ውዱቕ ዝገብሮ እቶም ሓውሲ ፀጋማውያን ዝበሃሉ እንተላይ ሰልፊ ሰራሕተኛታት እዮም ውዕሎኹም ኣይ ክንርስዖን ኢና ኢሉ ሲራክ ሓውና ብጣዕሚ ኣዝዩ ደስ ዘብል ውሳኔ እዮም ወሲኖም ኖርዌይ ማለት እዩ ሲራክ ሓውና ከዓ በዚ ጋጣሚ የመዝግኖም ኣሎ ንሕና ከዓ ከም ሶል ሜድያ ብጣዕሚ ነመዝግኖም ብጣዕሚ ኣዝዩ ደስ ዘብል 5 እማመ በቲ መማይት ኮሚቴ ዝቐረበ ንኤርትራ ንካልኦት ሃገራትን ዝምልከት ቅድሚ ሒደት ዓመታት ዝተዳለወ ፀብፃብ ክርአ ክፅንዐን ዝፅውዕን እዩ እቲ ፀብፃብ ኣሉታዊ ስእሊ ኤርትራ ዘለዎ እዩ ይኹን እምበር እቲ ሕማቕ ሳዕቤን የብሉን ሕማቕ ሳዕቤን ዝበሃል ነገራት የብሉን እዚ እማመ ብዓብላሊ ድምፂ ፀዲቑ ሕማቕ ሳዕቤን የብሉን ግን እዚ ዘይረተዓዊ ፀብፃብ ክነፅንዖ ኣለና ፍትሒ ስዒሩ ግን ኣይንዛነ ሓቂ ኩሉ ግዜ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ስለ ዝሰዓርና ስለ ዝተዓወትና ምዝናይ ዝበሃል ነገር ክህሉ የብሉን ኢሉ ከዓ ሓውና ሲራኩን ኣስሚሩ ኣሎ እቲ ኣብዚ ኣብ ግዜ ቃልሲ ኣብ ጎንና ዝነበረት ኖርዌይ ዳግም ርኢናያ ኣሰይ ኢልኩም ኣሎ ኣብ ቃልሲ ገድሊ ህዝቢ ኤርትራ ኖርዌይ ኣብ ጎንና ነራ ሕጂ ከዓ ኣሰይ ርኢናዮ ብምባል ሲራክ ክፍለ ነቲ
لما عنتي استوهب وساني بخمزي قليس أولو انقع حقوسنا انقع حقوسكم يوهانا أمل عالم تنبرو يحوات إرتراويان إرتراونتن زر عالم تحافيرون تغبيرون كنبريو كمز زرعهم ويو باكا زي باكا حاسوت عمري يقولو كسام نزاربي مر كلاتكم حاسوتي مدانا قرتي لا درو باكا دي اللي تنبو بصحف بچبتي سرد اللي يبلنا أنا زي أخصدون باكا ولا بمحارنيا ترجمو دي ولا بتقرنيا ترجمو أبا خصن حت خليه زيان هادلتو أذن هادلكم بخمس چبتي بعل مسيات قروبيتنا خصاوتو له باكا بعل صغا مساكين نا زي فوتوكم نعاكم زي فوتوكم دا يغني اللي كلاتكم تقاتات سول ميديا بليز اتا ناي ممبرشيب ابتا قدامي كومنت قد فولكمي ممبرشيب كونو ابالات سول ميديا كونو نزا چانل زيا حاجز لزغونه بليز ممبرشيب كونو ابتا قدامي كومنت قد فولكمي سسنايو انقا حقوسكم عمل العالم تنبرو يحوات هاجراويان ارتراويان صبا ستينا لنا نوروي صباستي قمنا لكم سسناي